أسنتل إغاث سلم رخويا إثما يمكن هذا يويج 20 مينوت رنتا. الموضوع نتوما تسمى الصراحة تقريبا 90% نتوما عزيز أفقداس. الموضوع رفضيحظ المهزلة من المغرب ذوك سنتل نخدي الموضوع إزرفاني وذاني حقوق الإنسان. الموضوع هو نورمال سما نسيت في ذي جيرتا نسيور مسمى من ديوسين ذي إيمالاس يعذان نخدي إيمالاسا إذن جا وبالضبط أس 13/10/2020 ذي الصحافة الدولية سما مخف يوقع ووار على عدة صفحات عاود كذلك على مواقع التواصل الاجتماعي. الأمر ذانيتا يتعلق بالانتخابات انتخبا سما الأعضاء ما يسمى مجلس حقوق الإنسان إجا تابع للأمم المتحدة المقر النص أقد دي جونيف سويسرا. طبيعة الحال ذانيتا على الهامش نقاذي نتصي بالديثن ذي جونيف ذي سويسرا ذي إكسبوسايا 3 يسبوسايا عدان. المكتبة وانيخ المجلس هو يتجدد الأعضاء الناس مكور 3 يسبوسا ويتخصص لكل منطقة ذي العالم يجن عدد النكراسة. العدد النكراسة مرة سما الدائمين نتاف 47 نركواسي مقعد وغاسر حق لأي دولة أقت ذي سما ذي المنظمة يا ثاني ذي المجلسة غاسر حق تقدم يخف الناس باش خاص يصوت يعني ذي التصويت دي تاسن. والمجلس هو غاس يجن دور مهم من يقنن غتصغاث بنادم كونتروا كذلك مراقبة المتابعة ما مش نخرخو مرة من يقنن غا تصغاث بنادم ما مش فرق ركراسة ذي المجلس هو مثلا إفريقيا تشناس 13 نكراسة، آسيا دول المحيط 13 نكراسة، شرق الأوروبا 6 نكراسة، أمريكا الجنوبية دول الكاريبيك 8 نكراسة، أوروبا الغربية الباقي الدول 7 نكراسة. المجموع مرة منايا تفغن توظن غا 47 نرشواسي نكراسة ذي مجموع الدول 192 عضو ذي الأمم المتحدة وتنتخبن الرئيس مكورة سكاس ونهارا ثمغاث سما الرئيسة إذن نهارا هو ذي جن سما الثمغاث الدبلوماسية إجا المختصة ذي القضاء النمساوي قانس إليزابيث تيشي فيسل بيرغا يعني تا الثمغاث إجان ذي الرئيسة ليوسكواسا إذن جا رخو. باختصار شديد أنسيو شويت خوم زروي نيخ تاريخ المجلسة نيخ الدورة يتكمر. يتأسس المجلس حقوق الإنسان دوك سكاس 2006 يسد كبديل خمين يتوسنن قبر سماتوغا لجنة الأمم المتحدة يقنن نيخ المتصلة بحقوق الإنسان. اللجنة يثا ويعني لم ترقى وضوذ شان تفعل الأهداف يخف تؤسس من أجلها أواني 50 يسقوسا زقوامي في الجا. خمانايا يوقع يجن انتقاد ضم قران من طرف التصن الدول من الأعضاء. مانايا يجا الأمين العام للأمم المتحدة أنذاك الإفريقي كوفي عنان هذه شكل يجن لجنة دولية باش هذه يعذرني الإصلاح اللجنة وأتعوض ما يسمى بالمجلس الأممي يتصغاثني حقوق الإنسان. الدور المجلس ونهارا يذور غاسيج الأهمية الطمقرانت تذور ذي جن هيئة مباشرة يعني ذي التنظيم الأممي يعني القرارات الناس يزاز دي تفغن
ذي جو غز دي سنيخ ذي جو في تويز نيخ ذي الجزء زي القرارات دي تفغن زي الأمم المتحدة يتجن مقر الناس دي نيويورك. وثاني تا المجلس واي تعتبر ثاني هيئة أممية أو يعني المجلس الأممي ما مش نخرخو يتجان ذي ثندينت نيويورك. الأهداف الناس سما الأهم الأهداف الناس أظن نختصر ذي 7 تنقيذين. واحد يحطى ضحايا حقوق الإنسان. 2 يتبدى مساندة باش تطبقن الحماية بروتيكسيون ذو طبقن حقوق الإنسان. 3 طوان لي بروجي نيخ المشاريع الأساليب السياسية باش تحمل حقوق الإنسان. 4 جعل نخذارن حقوق الإنسان دي المراتب الرئيسية ذي المستوى اليومي ذي مجموعة الدول. 5 تقنيج الوقاية كذلك باش وذيني تيريبو الخارق حقوق الإنسان. 6 ذينيج العمل المشترك تعاون تسمى مجموعة الدول ذي المجال حقوق الإنسان. 7 مراقبة تسمى المتابعة تطبيق حقوق الإنسان. كذلك ويتغيم منايا مرة غير كافي، وبطبيعة الحال يتعرض يجي نسمى النقد ديال المجال حقوق الإنسان، لأن ذي 16 التفاوتات واستغلانت سياسيا سجن بطريقة بشعة، وكذلك يجمع التناقضات. إذ انتف مثلا ديال المجلس لحقوق الإنسان مثلا انتف ذيس إيران السعودية من جهة، انتف ذيس النرويج السويد سويسرا من جهة أخرى. منايا يتأكد باللي وذيس يجي المنطق ورا شان حاجة النغني. إذ كيف يعقل يثما أتسمون السعودية سما يجانيج النظام مجرم، أتسمون ديك سويسرا يجان نظام يعني شبه ديمقراطي تحترم حقوق الإنسان. إذن في ظل وذمثايا يعني في ظل منايا مارة المغرب تعتبر زي الدول المؤسسة المجلس هو، وذي وقت الناس يورخ كوفي عنان تز الدول يقبدن كوفي عنان باش عاودنا إعادة الهيكلة تأسيس المجلس الجديد. واخا ذي وقت الني بدرنتي اللجنة الأموية لحقوق الإنسان المغرب قوار 2006 محمد علوي وثتوغي يعني وشان قوي توغا يتشار فقط خيني توغا يتجان ذي الأعداء مباباس خاصة المعارضين السابقين مامش نخرخو تغادين شوية نتفاوت على أساس محمد علوي غادي يعذر تسمى المجال حقوق الإنسان. يسد مثلا في إطار تأسيس ما يسمى هيئة الإنصاف والمصالحة. كذلك اشتغال معارضين سابقين السجناء الرأي ذي مناصب مهمة ذي الدولة. يعني فينا تغاثنت مؤشرات قانت باللي بين قوسين المغرب غادي في الطريق الصحيح والمغرب مزيان. مانا يسمى يجا المغرب هذه تواشح يعني إعادة الانتخاب الناس ذي المجلس الأول كعضو في القارة الإفريقية مباشرة وعن تأسيس الناس ذي المجلس وادك سكاس 2006 أو ناس أخس الزرن زي السني 7 يسكوسا حتى أرامي ذا 2013 يسد كذلك عوض صوت خاص باش ديالي ديال المجلسة أو يعني شوية التعديلات الدستورية يقاو 2011 و 2012 وكذلك هذه هو ثانينا ومي غيبدا عاود النظام سما 2012 و 13 قصري ذي من عيوذاني نغال حساني السيد فمم جسقان جلول بوش شعايب بن شعايب ذو الطاسين وذاني خطط في ثاني اعتقلي ديال المغرب. منايا كذلك ادي عقب سما اريجن الدرجه اذ ور المغرب يسكد الوزير العادل شخصيا باش دياس ادي زينت سوا ثعفان تبهرشانت يخفي ماسن الدوله خاصه اواني وميديسك مصطفى الرميد وزير للعدل باش اضي حظى ذي جنيف. اذا نيخ انه وقت النيتو غيتعتمد خو ماريكان تعتمد السعوديه مجموعه الدول نغنيه نهار أمريكان ويقيم شاذ العضو ذي المجلسة لأن ترامب ينسحب بسبب العداء النسلي لإسرائيل لأن المنظمة ذي تصل أعضاء شانت إسرائيل من يجين ترامب ذي فغزي المنظمة ذا. أيضا السعودية نعرف تجيج الموقف ضعيف جدا
اواني الفضيحه مش قان خاشي في شقيني خشان حاجه تمو يسمني قيتو الداريه جمال خاشي شقي منايا ماره إجا المغرب هادي بان وحدس وذين رادي جدي المجرمين خاص يبدني غاكي يمعاون ستمازيغت يقيم وحدس يسد 13 أكتوبر 2020 يعني سيمانة يعدان إجاند الموعد باش عاود هاد صوتا إجن تواردي 3 سنين يعني هاد صوتا 15 الأعضاء نيخ 13 الزيسن 4 من أصل 13 4 الزيسن عن القارة الإفريقية. طبيعة الحال تقدم السنغال، الساحل العاج، الغابون، المالاوي. طبيعة الحال المغرب وران تيترشح كبلد ويس 5 دي إفريقيا. مامش ديوزا الترتيب المصوتين مش حاري دوين الأصوات. السنغال فوز دويس 188، الساحل العاج ويس 282، المالاوي ويس 380، الغابون ويس 4 176، المغرب يويد 100. رجاء رجاء عندناش رجاء بالدين ياك زي سنين زيرو تنخيف فوز شحال يتاوي يجن الصوت يا يتما تصورف السنغال 188، الغابون 176، المالاوي وتي السينورا دي جدي العالم 180، المغرب حاشاكم يويدي جن الصوت الله يماينو منايا شوف المغرب بوبري يا المغرب يا المغرب اقا معاه يروح تكبر واخا المغرب المهم قال باللي يصوت خيخ في الناس نتا انا سيد موشكت واش ما يتشكان في الناس تشكا ثروة تشكاريت الواثينو نانسي عماوي ثاني دي الناس عنيخ لا يجنس سكسات نانسوي ثاني دي الناس عنيخ عمانخ أرخو المغرب ذو مسكين إيجن الصوت ذي 194 دولة مري روح خنشوا غايبو الدولة صوت خير يمكن يري صوت خفيقتا مريت سكدا موشاني الجن ويسير هذيش دي العالم ربما اش تكشني جناب عايش 5 الأصوات محمد علوي حاشاكم يويدي جن الصوت يتدن يتزاتشا والسيغي قارودو راه يجيبو رودو. إذا سما من أصل 192 دولة عضوة دي سما دي الأمم المتحدة إيجن الصوت بوبريسيتو. إذا سكشيني إني غاشي صوت خيخ في الناس يخسد يني منايا محمد علوي وغاكي قيمو رادي جو مدوكر ذي العالم يكمر يتوارش دباسورا ظفراد وغاكي قيمو رادي جنحاش العالم يكمر يتوارش غير موجود. إذا وغاكي قيمو مشان ذي العالم يوكايج نتاع الزود ذي الموضوع نوحا نازو والشوما ذي التاريخ يوقع شن الجن يويدي جن الصوت أيومين ثومة عزيز يازو مسكين واش هذين يفشان الدولة شوما ذي التاريخ الناس وكشي ناسي جن الصوت يوفى عماس وتوقع ذي التاريخ أول مرة مغرب الاستثناءات يعني مهزلة بكل المقاييس والمعايير. دونك سقسي ماني تجلى المهزلة ذمين تاعنا القراءة المهزلة تسمى تجلى تقابل لي جميع السياسيين المغاربة ذي الأحزاب وبما فيهم السفاح محمد علوي أقاين على حافة الإفلاس. سمي قال بنادم السيزي نقارس ويو في من زي غيخ تفاوت وخا غاستين عايشين قاعدين عايشين وتتنت مروا غا كاريزمات الشخصية منو ميدين عايشين هاكاش كمحمد علوي غا كثين عايشين تبارك الله الملاير يوم بعد قال ملاوي وغاس بودن عايشين يغاكشك قال انا شتي تكسيدي عام الميزانية نرقصة قال ملاوي ذوني ذي الميزانية ندولنس مش تنسى. إذا مانا يلقى
باللي الدولة أخت على حافة الإفلاس، وكل التقارير تراح تسمى ذي الاتجاه هو لا شك أن المغرب يذورغم كارويا من أكبر الديكتاتوريات في العالم، وكتا حتى ما مشتوغا الحسن السفاح المجرم. كذلك ويقيم بوشك باللي المغرب أكبر مصدر للمسمى للتهريب الدولي للمخدرات، أكبر مصدر للمخدرات على المستوى بالعالم. لا شك أن المغرب يسني في العالم أكبر سمى مصدر للهجرة السرية، الهجرة الغير الشرعية، أكبر سمى فضيحة جديدة منايا ونويض بوخز نسيور باللي ثقا باللي المغرب يتعتبر من أكبر الدول في العالم حسب التقرير الأمم المتحدة ديج التنظيم النغني ذوك ماريكان، قال باللي أكبر البلدان دي العالم ما نداش عن 8 السكان تنتيد ما يسمى بالتهريب الأموال، قال باللي المغرب أقثويس واحد دي العالم. أتصور دير عقر نوام شحال 8 اش كيعرف يسهو تجايخ في نجدة تبقى ديوتك دي الزبدة ساكو سي محمد علوي غنتي دي تارا ايوا بيا مني تو يا السنت ذا ديريكت وين هاد قادين غاسي جن حساب دي مجا سقان دي ليكسمبورغ كوم سا زي الناضو ان زي الناضا زي هولندا زي كوليمان روح غا ليكسمبورغ ندعم سنت دير حساب واش صافي تسك مع الى اخره انت تدارم مينومي واخا. كذلك المغرب ويتحترم بحقوق الانسان نهائيا، إذ وريت اعتقالي وذا المراكين دغات تدوين السيورن كينشان حاجة ثانية وي غنحبس. يتقاس نسمى ملفات الفساد باش النسقة، الفقر يعني الفقراء مانيا، الأغنياء إكجان دنيثني 10 سن آنين أقرا ذور نسمى العصابة الأجزاء غاسي تنتمان تضاعفنت الأرباح نسن آخرها الأرباح أخنوش توغاغاس 1.87 يوز نهار 3 مليار دولار العالمي كمريه وانيتني قد قعدن، المستشفيات والو، المعامل والو، الخدمة والو، العدالة والو، القضاء والو. إذا نسمى إفلاس في إفلاس، والمغرب يقازي السيء غير الأسوأ. واخا منايا مرة سمى ذي الأسباب وذين أسباب النغنية جينت العصابة العلوية تماس دي الموقف الذي لا يحسد عليه. أريجن الدرجة سما يقيم وحدث أم الشيطان أم يبريس نشي نقارس دي الثقافة نعرف بنادم ما يقيم وحدث نقارس قاد الشيطان ما يقيم وحدش. رخو محمد علوي المغرب يدور الشيطان يخصص نتراغى الشيطان رخو حتى الدولة النيغة في ثار المستعمر وتستاهلش إبريس الشيطان، واخا أنه الشيطان يمكن واخا يتقدرا ولكن من يتق محمد علوي اتقتل دي مليون من يتق الشيطان. على الاقل الشيطان يدارج من ادم يتزدغاكش كي يدارج محمد علوي دار 35 مليون ان يذان المجرم ايوا يتسلحين. اذا حتى الدول الفقيره والضعيفه دبلوماسيا ديال العالم تخلاخ المغرب سمح ندايس، والحصول المغرب على إجن الصوت على المستوى العالم خير دليل أن العصابة تتخبط وتذف مزبلة التاريخ، والنهاية العصابة صارت أمجس قان استعرفت قاب قوسين أو أدنى. لكن رغم من ذون دني ذا يمو، رغم الأدلة، رغم أن العالم يكمل السن يعني العصابة أن الإجرام ثروة الحرام عاد قذين ربعاذي ريفيا أزون أدعونا أذ نقذن العصابة من موت محقق نوض كذوم غون قارو ننموضح.